اصدقائي، هذا اللي امامنا. يلا دراري طنجاوة، دغيا اعتق. شنو بو؟ شنو بوهندية؟ بوهندية، بوهندية اشقر. Les grottes بقاو اللور bien sûr، بعادين شويش. وإلا زدنا هنايا، حنا غادي ندوزو فين كاين تما فحال une tour de contrôle، وكاين حداها واحد الساريه طويلة هذيك ديال les opérateurs téléphoniques. والفوق ما عرفتش واش يبان لكم، تما كاين سواري ديال الضو بويض، وكاين بزاف تما. كاين واحد ال mirador، واحد المنطقة من تما كاين منظر بانورامي. دابا هما كيشوفونا، حنا كنشوفوهم ولكن بعادين. تما فين كاين واحد deux plaques اللي كيفصلوا، اللي وحده كتمشي في اتجاه المحيط الاطلسي اللي هو حنا فين كاينين، ومن الجهة الاخرى فين كاين Cap Spartel، فين كاين ديك المنار. الجهة الاخرى كاين البحر الابيض المتوسط. و normalement في الخريطة ديال المغرب، اذا قربتوا شويش، دابا كاينه الامكانية في جوجل، كدير bon كدير Tanger، من بعد كيخرجوا لك، ولا دير Tanger Maps ولا شي حاجه. وإلا زوميتي على ديك المنطقة يبان لك واحد الطرف داخل في البحر، واحد الراس بحري، هو هذاك اللي جاي، اللي غادي نشوفوه بعد قليل. وهذا بوهنديه. bon، هنايا كاين شي ناس، وهنا على طول هنا كاين parking et cetera. كاين اللي بغى يجي هنايا، كاين كريسيات، كاين فين ترمي الزبل، كاين فين ترمي الزبل، وكاين الزبل راه فين ترمي، راه هي الصندوق المخصصه، ها وحده، ها وحده، راه الاخرى. ولكن بوزبال، بوزبال لا، خصنا نبداو بحال هاد العينات الفاسدة ولا هاد المخلوقات العجيبه، خصنا نبقاو نعطيوهم القاصح، ماشي السبان، لا لا. اما خلاص، هادو اللي كيجيو يبربروا هنايا، اللي كيسميوهم هما المشروبات الروحيه، ديها لدارك وشربها وحط الزاج هرسو ولا لوحو في الزبل. ماشي واحد كيجيبها انت لاطا فانتا ويجيبها حتى لهنا. خماج، اييه والله الا خماج. سمحوا لي على هذه المصطلحات، شي مرات كنقول ربي عطانا طبيعة exceptionnelle وكنجيو هنايا اجي تمتع مع راسك، دير سويك في الدار ديالك ودي معاك قريعه الماء، دي معاك، ولكن ماشي تجي تا الطبيعة تشربها، تمتع بالطبيعة وترمي الزبل ديالك وتزيد في حالك، ما عندها حتى معنى. اعتبر هذه دارك اسي. علاش الدار ديالنا حنا دائما الدار ديالنا الصاله نقيه، تجي مسح رجليك عاد تدخل، ولكن هي حدك تخرج على باب الدار، ايوا حاشاكم راك البزق رمي، اللي كيكمي كيطلق الكارو في الارض ويبقى يتكي عليه يدغدغو، زعما كيقتلو. وغير سمحوا لي هذا الصباح هذا البزقه كيبزق ويبقى يلويها برجلو. الله يرحمك يا سيدي البراق، واحد الصديق ديالي قال لي ما عرفتيش علاش كيتكي عليها برجلو، كيقول لي باش كيقتلها. Bon Dieu، مناظر، شوف الطبيعة شنو كدير، شوف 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 شوف. ولكن ما تقدرش فين ما كانت شي حفره تلقى القراعي ديال الميكا والزبل المهم شوفوا le grosso modo، صافي ما تدخلوش في التفاصيل. الطبيعة عطانا ربي. هاد المنطقة هادي كاين les Tangérois والله ما كيوصلوا لهنايا، وانا راه سنين وانا في طنجه، ولكن كندوز de passage هكا بالسيارة ديك. دابا لا، دابا السيارة نلوحها في اي مكان، sac à dos، les espadrilles et en avant. وراه بزاف ديال الاصدقاء مرضتهم بهاد، خرجوا تمشاو على رجليكم شويش، moins de carburant، moins de pollution. و سبحان الله العظيم الطبيعة. كتعطيك واحد la charge ايجابيه. وثقوا بيا، والله ما زعما ما غتعرف لا امراض لا حريق الراس لا شي. داك الا كنتي كتعاني من حريق الراس، غندير بحال دوك اش كيسميهم، دوك اللي كيبيعوا الدواء في الاسواق. هادي غير la marche، ما كنبيع حتى دواء. كنقول لك غير تحرك، ما تبقاش جالس، خرج دور مع راسك، شوف الطبيعة وقرب حدا البحر. البحر عنده واحد الدور مسكن مهدئ. الا كنتي عامر مشرجي، سير حدا البحر وبقى تمشى، ما تهضر مع حد، هضر غير بوحدك بحال اللي كندير. ما الحمد لله، انا كنحمد الله ونشكرو انني نهيت المهمة ديالي بسلام. اش كيقولوا؟ الله يخرج service ك على خير. الحمد لله service نا خرجنا بخير. ما grosso modo، bien sûr، ملي كتكون خدام راه عندك شي مرة ما يوقع لك شي فلاش ولا، ولكن الحمد لله ما وصلنا لدعاوي، ما وصلنا للمجالس التأديبية، ما وصلنا حتى لحاجة. خرجنا، العلاقات بقات طيبة، المكان اللي خدمت فيه بقات العلاقة. وهذه رسالة موجهة للأصدقاء اللي كيجلسوا في مقهى فيكتوريا je crois. الدراري راكم عارفين راسكم، عزوز، الحاج، سيدي رشيد، سيدي الزكي، bon c'est بزاف ديال الاسياد عندي، بزاف اخوان. الحمد لله ربطتنا علاقة عمل وتطورات، كنعتبرها انا من جهتي كنعتبرها صداقه، يمكن شي واحد كيعتبرها معرفه. غير حنا بصراحة حنا باقيين كنخلطوا شوية بين الصداقة والمعرفه. Mais انا عندي كل شيء اصدقاء، واللي ما عجبوش الحال يضرب على نمرتي. ما عندنا ما نديو مع الدنيا صراحه، كتبقى العلاقة طيبه، ولا مشيتي ترحموا عليك الناس. اياستا طولت عليكم. هاد المنطقة هادي كنصح الانسان يجي يشوفها. la côte طويلة من هنايا، سير حتى bon كنسميوه با قاسم، تما خلي السيارة ديالك وجي على رجليك وسير حتى الجهة ديال ال Cap Spartel وعاود رجع، واحد البركة ديال الكيلومترات، رجع مع راسك، رجع ديك الساعة اللي بغيتي، سير دوش وارتاح ولا تغدى ولا يلا تشاو.